يسالونا عن القدرات، هاي الساعة ب 11 بالليل، اخر قدر طق عليه الطباخ. دفع الله ما كان اعظم. الحمد لله والشكر. شو ندعي لذاك الرجال؟ ايش سوى بينا؟ هذا شنو ذنبه لو رايح؟ ايش بيك ابني؟ ايش بيك ابني؟ قول لي. طباخ. شنو؟ طباخ طق عليه. طق عليك الطباخ؟ ليش خليت عينك عليه؟ ليش؟ ما سويت بحالي. قدرات مستمرة، منا المولدة، منا الساحبات، منا المصعد، منا الكباب، منا الخبز، منا حتى الشاي. اليوم الشاي صار فيه خطر. او سيارتي من تركشي واخر شيء خطر. عفرت شنو انت الطباخ؟ انت تدول شوف هالطباخ. غير ده يشتغل على باب الله. ايش يابا بدي يطق عليه شنو هاي؟ طباخ؟ ايش بدي يطق عليه ها شنو طباخ؟ هاي؟ ها شنو هاي؟ جوس من عندنا، جوس من عندنا. الله كافي. يسلمكم شو عدلك؟ شنو انت؟ كان ما خطير. عدلك بديت عليك ودت عليك، ولد عليك. شو وديني؟ ولد عليك.